اللهم صل على سيدنا وشفينا وحبيبنا مولانا محمد وبارك وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الدارين. اللهم ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم وارحمهما فانك خير الراحمين. اللهم وارزقنا فانك خير الرازقين. اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب القبر وعذاب الاخره. اللهم ربي ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم ربي ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم اني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم يا مفتح الابواب ويا مسبب الاسباب ويا مقلب القلوب والابصار ويا غياث المستغيثين ويا ذليل المتخيرين ويا مفري المحزونين. اللهم اغثني اللهم اغثني اللهم اغثني. توكلت عليك يا ربي توكلت عليك يا ربي وفوضت اليك امري. يا رب يا رب يا رب يا باسط يا رزاق يا فتاح يا كريم. يا الله يا حد يا واحد يا موجود يا جباد يا باسط يا كريم. يا وهاب يا ذو الطول يا غني يا مغني يا فتاح يا رزاق يا عليم يا حكيم. يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم. يا رحمن يا رحيم يا بديع السماوات والارض. يا ذا الجلال والاكرام يا ذا الجلال والاكرام. يا حنان يا منان نفيني منك بنفقي خير تغنيني بها من سواك. ان تستفتحوا فقد جاءكم الفتح. انا فتحنا لك فتحا مبينا. نصر من الله وفتح قريب. نصر من الله وفتح قريب. اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا ودود يا ذا العرش المجيد. يا فعال لما يريد. اكفيني بحلالك عن حرامك. اكفيني بحلالك عن حرامك. اكفيني بحلالك عن حرامك. واغنيني بفضلك من سواك. واحفظني بما حفظت به ذكرى وانصرني بما نصرت برسولك على كل شيء قدير. اللهم وارزقنا فانك خير الرازقين. اللهم وارزقنا فانك خير الرازقين. اللهم انصرنا فانك خير الناصرين. اللهم انصرنا فانك خير الناصرين. اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب القبر وعذاب الاخره. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم اعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اني اعوذ بك من الكفر في النذر واعوذ بك من الفقر في الشيب واعوذ بك من العله في الغربه. اللهم طهر قلبي من النفاق وعملي من الرياء ولساني من الكذب وعيني من الخيار فانك تعلم خائنه العيون والمستور برحمتك يا